هذا الفيديو رح خبركن عن هدول 3 انواع مكانس تينيكو واي واحد افضل شيء، وطبعا كود الخصم موجود على الشاشة. طبعا انا جربت كل هدول المكانس، وخلونا نبلش باول مكنسة ايس 7 ستريتش الترا. قوة الشفط تبعها 21,000 باسكال، ومدة البطارية بتضل 50 دقيقة شغالة، وطبعا فيها التنظيف الذاتي، وبالاخر بتنشف الفرشاية تبعها بقوة 85 درجة حرارة، وطبعا بتنطوي 180 درجة تحت الموبيليا وتنظف لكم كل مكان. نيجي هلا لاس 9 ارتيست. الميزات تبعها انه الدواليب في من ورا بيمشوا هدول لحتى يخلي بكل بساطة تكنسوا الغرفة، وقوة الشفط 22,000 باسكال، وكمان بيضل البطارية 50 دقيقة، وكمان اكيد في له تنظيف الذاتي، وكمان بتنشف الفرشاية تبعها خلال 3 دقائق، وبتطلع الفرشاية ناشفة تماما. وهلا نجي لمكنسة سويتش اس 7 ستريتش. هاي المكنسة بتجي مكنستين بمكنسة واحدة، يعني بتشتروا مكنسة بس هو بالاساس بيجي مكنستين، مكنسة للرطب وناشف ومكنسة بس للناشف، يعني لحتى تكنسوا الارض بس بدون ما يمسح. طبعا قوة الشفط 22,000 باسكال، والبطارية كمان بتضل 50 دقيقة، وأكيد كمان فيه النظام التنظيف الذاتي، وكمان بتنشف الفرشاية، بس طبعا ما بتنشف فورا. طبعا اي واحد حبيته اكتر؟ اكيد انا حبيت اول واحد واخر واحد، مع انه اس 9 ارتيس هذا اغلى شيء، بس صراحة ما حبيته لانه في له دواليب من ورا بتحسوه هيك يعني مثل الروبوت، هيك مثل الدبابة عم تمشي، يعني هو موديله ضخم يعني حلو كتير شيك. وكمان بنفس الوقت الميزة تبعه اللي بتنشف الفرشاية خلال 3 دقائق كمان بتجنن، كتير حبيتها. بس انه لما بنكنس ونمسح يعني بصراحة تقيلة شوي، فلهيك ما حبيتها، وسعرها غالي بصراحة. فبنصحكم انا باول وحدة او اخر وحدة. خبروني بالتعليقات اي وحدة حبيتوا اكتر، واذا انتوا استعملتوا مكان ستينيكو او لا، وساعدوا بعض بالتعليقات لحتى الناس يشوفوا ويعرفوا أي مكنسة أفضل شيء. وطبعا الكود موجود على الشاشة، وكمان حطيت لكم رابط المكانس كلها بالبايو عندي، روحوا على الصفحة عندي حطيت لكم رابط هنيك، بتفوتوا على الرابط وكل المكانس موجودة هنيك. باي.